غادي نشارك معكم واحد الوصفة الناس اللي كيضرهم الظهر والركابي مفاصل. هاد الوصفة هذه غزاله. غندوز للطريقة والمقادير. عندي هنا المقادير، عندي شحمه ديال الجمل ديال الدروه، عندي مراوت خضراء هي غسلتها مزيان، عندي زيت بلديه كاس، عندي خزامة، عندي كريستال فليو الروح ديال فليو، الزعفران حر شعره، قرنفل، كافور بلدي رقم 1. غادي نقطع الشحمه باش تجيني سهلة باش تذوب دغيا. غادي نقطع الطريفات الصغار. هاد الوصفة هذه مزيانه الناس اللي عندهم البرودة. غادي نستمر بهاد الطريقة هذه كامل تنقطع داك الشحمه اللي عندي. الشحمه ديال الجمل فيها الدواء مزيانه. غادي نقطع رقيقه باش تجي سهلة دغيا باش تذوب. هنا بعد ما قطعت الشحمه كاملة غادي ناخذ واحد الكاسروله غادي نحط فيها ديك الشحمه كاملة وغادي نحطها فوق البوطه ونقص العافية ونخليها تذوب. غادي ناخذ داك المريوت غادي نقطعها باش تطلق ليا داك المادة اللي فيها. الشحمه مرة نبدا نحركها باش تسخن مزيان باش تطلق داك الزيت ديالها. والعافية تكون ناقصه كما كتشوفوا، هي طلقات صافي. بقى داك الجلف ناشف مبقى فيه والو، ولكن غادي نخليه ما غاديش نهزو، نخليه. هاي بدات كتحمر. غادي نزيد قرنفل، خزامة، غادي نزيد كاع ديك العناصر، غادي نزيد ديك مريوت. هنا العافية ناقصه باش ما تحرقش ليا داكشي. غادي نزيد كاس ديال الزيت بلديه، من بعد ملي غيطيب كلشي غادي نزيد واحد نص كاس اخر، غادي نخليه حتى الاخر. هنا بقى كنحرك، غادي نزيد الزعفران، هذا الزعفران حر. غادي نزيد فليو، الروح ديال فليو. ونبدا نحرك اي حاجة كنضيفوها كنحركو. غادي نزيد كافور بلدي، انا كنبقى نحركو باش داك الكافور وداك فليو باش تذوب تطلق ليا المادة في داك الزيت. العافية ناقصه، غير كنحس بهداك الكافور صافي داب تنطفي عليه وتنخليه حتى يدفى عاد نصفيه. المهم هاد الوصفة هادي راها زوينة بزاف، كتنفع الناس اللي عندهم روماتيزم، بقاو يدهنوا بها مرة مرة، مزيانه. كنتمنى يعجبكم الفيديو، غادي شاركتها معكم وصافي. غادي نزيد هذاك نص كاس ديال الزيت بلديه اللي بقى، وهنا غادي نطفي العافية وغادي نخلي المقادير العناصر يطلقوا حتى يدفاو ليا مزيان، عاد نبدا نصفي. كما كتشوفوا العافية طفيتها. كنتمنى يعجبكم الفيديو. بعد ما برد ليا غير دفا شوية غادي نصفي، غادي ندير فواحد القرعة ولا اي حاجة بغينا يكون ديال الزجاج، غادي نبقى نصفي بشوية بشوية تنسقطر كاع داك الليدام اللي كاين تماك.